مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، نتمنى هذا الفيديو تلقاكم في أحسن الصحة إن شاء الله. هانتوما كتشوفوا الباكو ديال جي إن في، راني اليوم جيت للميناء ديال السات وتلاقيت مع الناس اللي غادي يسافروا اليوم، والحمد لله الأمور بخير وعلى خير. كما قلت لكم الباطو ديال جي ان في غيمشي اليوم من السات، هو من السات لطنجة ان شاء الله. هالناس كتشوفوا لي كاميون، هادو لي كاميون اللي كتشوفو كيطلعوا راه لي كاميون ديال لوغالي. لوغالي الناس جايين سموتهم راجعين من بلجيكا وغاديين ان شاء الله النواحي ديال مرزوقة بلي موطو، ويعني بدوك لي فواتور ديال لوغالي، داكشي ديال الصحراء. المهم والمسافرين حتى هما لقيتهم تما غاديين اليوم، والامور بخير وعلى خير. اش غنقول لكم، الباطو اللي كتشوفوا حداه هو يعني لا علاقه بالمغرب، هذا باطو ديال كروزيير، غادي يمشيو الناس فيه الكروزيير و فوالا. دونك دويت لكم على الباطو ديال انتر شيبينغ اللي هو غادي يدير اخر رحله. سولت تما في الميناء قالوا لي بان داك الباطو غادي يدير اخر رحله ديالو من السات لطنجي ميد ان شاء الله لو 2 اكتوبر، هادشي اللي قالوا لي. وكما قلت لكم راه من الاول يعني تبعت معكم هذه الرحلات ديال انتر شيبينغ، هذوك لي باطو ديالهم اما يعني فيكتوريا 1 اما رومانتيكا، والحمد لله الامور دازت بخير وعلى خير. وكما عرفتوا بان المغرب كرا هذوك لي باطو يعني واحد المده ديال الوقيته 3 شهور، ويعني هذه المده غادي توصل النهايه ديالها والحمد لله. دونك الامور في الاول كما قلت لكم دازوا شويه بالصعوبات، انتم عقلتوا درت لكم الفيديوهات، يعني كان واحد المانك دورغانيزاسيون، وبشويه بشويه الحمد لله الامور ولات بخير وعلى خير. فعلا كان دي مومون وكانت شويه صعيبه، ولكن الحمد لله الناس سافروا بخير وبالاثمنه مناسبه، والحمد لله مشاو بخير وعلى خير. والصراحه بيني وبينكم الا بغينا نقارنوا هذا الباطو ديال جي ان في وهذاك الباطو اللي كرا المغرب، يعني هاد جوج باطويات يعني لا علاقه، لان دوك الباطو ديال انتر شيبينغ اللي كراو ديال هاد المده صراحه كانوا يعني باطو لوكس، يعني واحد لوكس في شكل الناس اللي سافروا فيهم واللي يعني كانوا تما داروا لي فيديوهات وصوروني كي دايرين يعني الداخل ديال الباطو. صراحه الباطويات يعني يعني لوكس كما كنقولوا، فريمون تري لوكسيو. دونك الحمد لله الناس سافروا بالاثمنه مناسبه، وكما قلت لكم كانوا دوك الصعوبات في الاول، ولكن الحمد لله الامور ولات بخير وعلى خير. والحمد لله كنشكروا عاود ايضا يعني صاحب الجلاله محمد السادس على يعني هاد يعني هاد المجهود اللي دار باش يعني الناس تمشي لبلادها بالاثمنه يعني الحمد لله مناسبه. وكنتمناو ان شاء الله القدام يعني يكونوا الباطويات ديالنا بواحد الشركه يعني ناسيونال ماروكان، وبالباطويات ديالنا عفوا الباطويات ديالنا، باش الناس الحمد لله يسافروا بخير وعلى خير، ويعني ما يبقاوش يكونوا دوك الصعوبات اللي شفنا في الاول. شنو اخر بغيت في هذا الفيديو ندوي لكم، واحد السيد الله يجزيكم بخير جا في هذا الباطو جي ان في لو 30 اوت، لو 30 اوت جاي من طنجة للسات، ونسى واحد الساك ديالو. داك الساك قال لي بان راه سيتي ساك يعني بلون وفيه لي موتيف بلو ويدو بالكوير، نساه في هاد لو باركينغ اللي هو في الباطو. وكيتمنى الى شي واحد نسى الى شي واحد يعني لقى داك الساك يتصل بيا، لان راه مشيت سولت في الميناء راه ما كاينش، انما غندوز هذا الميساج لان راه سولني شحال من مره وباغي ندوز هذا الميساج. دونك الى شي واحد بيكم عافاكم سافر من طنجة وصل لو 30 اوت في السات ولقى داك الساك يتصل بيا. فوالا المهم هذا الشيء اللي باغي نقول لكم، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو تلقاكم احسن الصحه ان شاء الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وغادي نعاود شويه هذا الشيء بالفرنسويه باش الناس اللي كتبعني بالفرنسويه يفهموا شنو يعني قلت في هذا سميتو. دونك فوالا جو سي او بور دو سيت تو سو باس تري بيان، فزافي لو باطو دو جي ان في كي فا بارتير ديسي بو. Et comme vous le voyez, les gens ils sont en train d'embarquer. Les premiers qui sont en train d'embarquer, c'est des gens du rallye. J'ai redemandé, c'est des gens qui sont venus de Belgique, qui vont dans la région de Merzouga pour faire du rallye. Donc après, sinon, on a d'autres passagers et tout se passe très bien. J'aurais un peu demandé, discuté un peu avec eux. Tout va très très bien. Donc comme j'avais parlé par rapport au dernier bateau de Intershipping qui devait partir, je pense qu'il doit partir le 2, ça sera sa dernière, son dernier voyage
vers le Maroc. Il partira de Sète vers Tanger. Donc voilà, ça s'est très bien passé cette période. Au début, certes, il y a eu vraiment des complications dues, à mon avis, à l'organisation, mais au fur et à mesure du temps, ils se sont améliorés. Et alhamdoulilah, les gens ont pu voyager et rentrer au Maroc, voilà, à des prix vraiment, à des bons prix. Donc, nous espérons, Inch'Allah, que le Maroc fera un effort pour acheter ses propres bateaux et pour avoir une compagnie nationale qui sera vraiment, qui sera bien et qui pourra, ça nous fera plaisir en fait. Voilà, c'est la chose qui nous fera vraiment plaisir, nous, résidents, les Marocains résidents à l'étranger, pour pouvoir entrer chez nous à des prix comme celles qu'on a vu cet été et avec une très bonne organisation aussi. Donc voilà, j'espère que cette vidéo va vous trouver. Ah, autre chose, avant que j'oublie, une personne a oublié son sac dans un bateau GNV qui est rentré le 30 août. Il espère le retrouver. Donc si jamais vous avez vu ce sac, c'est un sac apparemment blanc avec des points, avec des motifs bleus et des poignées en cuir. Donc si quelqu'un l'a retrouvé, qui m'en fait part s'il vous plaît sur ma chaîne YouTube. Je vous remercie beaucoup. Barakallahu fikoum ala tibaa dialkoum. Shukran bzaf nas li mazal kaytbouni w mazal kaysandouni. Barakallahu fikoum. Wassalamu alaykoum.